بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناة جيني سيفيل بالدارجة. كما كتشوفوا في العنوان، غادي نبداو واحد السلسلة ديال لا جيوتكنيك روتيير. غادي يكونوا فيها بزاف ان شاء الله ديال الحلقات. غادي نحاولوا نجمعوهم في 4 بارتي. لا بارتي الاولى غادي تكون هي اون انتروداكسيون، نعرفوا شنو هي لا جيوتكنيك روتيير، علاش كنديروها، لي كوش دو شوسي. لا بارتي الثانيه غادي يكونوا فيها ان شاء الله عاوتاني لي ماتيريو اوتيليزي، الكلاسيفيكاسيون ديالهم. البارتي الثالثه ماتيريال اوتيليزي، شاك اتولي اش من ماتيريال غنكونوا كنستعملوا فيه. وبيان سور باش غنختموا بلي زيساي ديال لابوغاتوار. اذا على بركه الله غنبداو هاد الحلقه الاولى. اذا كما كتشوفوا في العنوان، اوبجيكتيف جيوتكنيك روتيير. علاش اسيدي حنا غادي نحرقوا راسنا ونشوفوا لا جيوتكنيك روتيير؟ وشنو هي اصلا هاد لا جيوتكنيك روتيير؟ L'étude géotechnique routière a pour but de prévoir le comportement du sol le long de tracés routiers. اش كتعني؟ هو غادي نشوفوا هاد الارض اللي غادي ندوزو منها الطريق كي غادي تخدم، منين غادي نطلقوا فوق منها الطريق. دابا هي ارض عاديه، ولكن منين غادي نديروا عليها واحد الطبقات ديال الطريق وغادي يوليو يسيركيليو عليها لي زونجان. دونك خصنا نعرفوا لو كومبورتمون ديالها. Donc, en effet, le sol, un matériau particulier, d'autant plus vital qu'il joue un triple rôle. إذا هاد الأرض هادي كتلعب بزاف ديال الأدوار. أول دور يمكننا نستعملوها كوم ماتيريو دو كونستركسيون، سيتادير داك الارض غادي نهزو منها لو غومبلي، وداك لو غومبلي سوا غادي نحطوه هكاك فوق لو تراسي منين غادي دوز لنا الطريق، سوا غادي نديرو له ان تريتمون باش عاد غادي يولي كيحقق لينا داكشي اللي باغيين حنايا كوم ماتيريو دو رومبلي. دونك يا كيكون هكاك اون سول ناتوريل ou avec un traitement. وهذا الشيء كيعطيه لنا لو لابوغاتوار. اذا لو سول كيلعب لينا دور ثاني اللي هو كوم سيبور ولا كوم اسيز ديال لا شوسي، حيت هو من فوق منه غادي نديرو مختلف الطبقات ديال الطريق ديالنا، اولا داك لو سول غادي يمكن لينا نخرجو منه واحد لي ماتيريو اللي غادي نستعملوهم في لا كونستركسيون ديال لو كور دو لا شوسي. دونك هادو هما ثلاثه الادوار ديال لو سول: يا يعطينا ان ماتيريو دو رومبلي، يا غادي يلعب لينا الدور ديال اسيز ديال لا شوسي، يا غادي يعطينا دي ماتيريو اللي نستعملوهم في لي كوش دو شوسي. Idem, alors, les choix réalisés lors des études auront des conséquences majeures sur l'économie de projet. Une mauvaise option concernant le réemploi des terres mènera à des surcoûts importants dus à la nécessité d'un traitement non prévu, à la recherche d'un nouveau gisement, au transport des matériaux ou au déplacement des déblais. إذا كما قلت لكم ديما أنه le meilleur projet هو أنه plus ou moins la quantité ديال لو ديبلي اللي هنا هي اللي غادي نستعملو، مثلا A B C D هي اللي غادي نستعملوها في لو رومبليمون ديال لا بارتي بي سي. مي دي فوا ملي كنديرو داك لو ديبلي ما كيكونش صالح لينا لو رومبلي، اولا خصنا نزيدو فيه دي شوز. دونك ما نتعمقوش دابا في هذا الشيء، عاد غادي يعطينا يمكن لينا نستعملوه رومبلي. دونك هاد لي سوركو ديال لو تريتمون ديال لو رومبلي ديالنا هادي يكون عنده ان امباكت على لو بروجي ديالنا. الا ما استعملناش لو ديبلي كوم رومبلي، اذا خصنا نشوفوا فين نديوه، وداك البارتيه اللي خصنا نديرو فيها الرومبلي عاد خصنا نمشيو نقلبوا على بارتيه منين نجيبوا منها لو ماتيريو. دونك هادشي كامل كيامباكتي لنا لو بروجي ديالنا. Et en ce qui concerne les grandes infrastructures, les principaux paramètres seront les suivants: le réemploi des terres, qui est maintenant l'opération des blés remblés, caractéristiques intrinsèques et état des matériaux, l'incidence des conditions météorologiques vis-à-vis le comportement de sol de remblai. إذا كما قلت لكم هذا لو رومبلي ديالنا علاش كنقولوا ما صالحش؟ حيت بوتيتر غادي طيح الشتا غادي يطاسي لنا داك الماتيريو، اولا العكس غادي طيح الشتا غادي يتنفخ وغادي يتفرقع. دونك هذا سي ان ماتيريو اللي ما غادي يصلحش لينا
pour le remblai ديال الطريق. إذا لا جيوتكنيك كتعطينا a pour mission la recherche des zones de stratégiques, gisements en cours d'exploitation بحال les gisements des alvéolaires les كيخليهم les cours d'eau. أو لا identifier des états matériaux pour cours de chaussée, évaluer la qualité de ces matériaux. C'est-à-dire que la géotechnique كنشوفوا les matériaux اللي هادي يمكن لينا نستعملوهم comme matériaux pour construire les couches ديال لا شوسي ديالنا أو الطبقات ديال الطريق ديالنا. Soit des gisements en cours d'exploitation بحال les gisements alvéolaires أو لا نقلبوا على دي جيزمون اللي هادي يعطيونا دي كور شوسي وديك الساعة عاد حنايا غنكسبلواتيهم. دونك كتعطينا لا جيوتكنيك روتيير لا ناتور دي سول ا بالايي نوتامون لور دوغري دو ديفيكولتي، حيت لي سول روشو ماشي بحال لي سول ريبال، ماشي بحال لي سول موبل اللي كيتفرتو دغيا. دونك كيعطينا لا جيوتكنيك روتيير le moyen de terrassement, c'est-à-dire le matériel d'extraction de repondage du sol, ou le matériel de compactage pour le remblai. وهذا الشيء إن شاء الله غادي نشوفوه في هذا الفيديو مخصص ديال الماتيريال utilisé chaque atelier. إذن la géotechnique كتعطينا aussi la définition de pente à donner au talus اللي كنا شفناهم في أول درس les talus de remblai 3-2 ou les débits 1 pour 1. Ça dépend. Là, la nature le sol, la nature le matériau utilisé, etc. Et d'un autre objectif de l'étude géotechnique au regard du comportement du sol, هي la tenue ديال les talus. اش كتعني؟ هي la stabilité ديال les talus. إذا في لي زون مونتانيوز ديما كنلقاو هاد المثلث الأحمر كيقول لك انتباه تساقط الأحجار. علاش؟ حيت كيكون عندنا داك لو طالو ديال لو ديبلي ديالنا وداك لو سول كيكون كيطيح لينا أحجار كما كتشوفوا، يا كيكونوا دي شوت دو بلوك ديال الحجر بحال في هاد الصورة، أو لا كاريمون ان نيبولمون روشو ديال لو طالو كاملو. هاد لو كومبورتمون هذا تاع لا جيوتكنيك روتيير داخل في لي زوبجيكتيف ديالها. دونك لا ستابيليتي الطالي il y a deux types de problèmes. كيكون دي بروبليم سوبرفيسيال c'est-à-dire les érosions هما كطيح الشتا مثلا كيديروا لنا بحال السواقي في لي طالو ديبلي. هادو ce sont des problèmes اللي هما سوبرفيسيال les érosions أو لا دي بروبليم بروفون كيما شفنا في les photos اللي فاتوا. هما c'est un glissement de masse dans le talus pouvant affecter en outre le talus de déblai, la plateforme et même la partie de remblai dans le cas d'un profil mixte. C'est-à-dire الطالو ماشي غير بحال هكا كيدير سواقي مي كاريمون كيطيح كامل، كيكون ان glissement de masse وهادو كيكونوا دي بروبليم اللي هما بروفون. ديك الساعه كما قلنا في لا جيوتكنيك غادي يعطينا اسكون فا فير une stabilisation de talus par béton projeté ولا نديرو دي تيرون ولا. دونك هادو كاملين حلول اللي غادي نشوفهم ان شاء الله اون ديتاي في فيديوهات جايين. دونك ميسيون اخرى هي لا ريزيستانس دي رومبلي اي كوش دو شوسي او ديفورماسيون. بيان سور ديما لي زيساي د لابوراتوار تابعين لنا في لو بروجي ديالنا. دونك اون ريشيرش دون بون بورتون سو سيرفاس. دونك هاني انا درت لو رومبلي ديالي ولا قديت لا بلاتفورم ديالي باش غادي نحط قبل ما نحط الطبقات ديال الطريق ديالي خصني نتاكد انه عندي واحد لا بون بورطونس. شنو هي بورطونس؟ هي انه الارض شاده راسها، ما غادي منين ندير عليها داك الطبقات ديال لا شوسي ما غاديش طيح ليا. دونك هذه هي ابسونس دو تاسمون انتيريور، سيتاتير الطريق ما غادي يوقعش فيها اون ديفورماسيون سيتاتير غطيح. اذا parmi les missions ديال لا جيوتكنيك هي لا ستابيليتي ديال لي زوفراج دار. كما قلنا لي زوفراج دار هو واحد الدومين اللي هو
كبير واللي غادي نشوفوا ان شاء الله en détail depuis la conception prédimensionnement حتى هنا لا جيوتكنيك لا stabilité du dos. دونك هادي عطينا ليتود جيوتكنيك، هاد تعطينا لو تيب دو فونداسيون، واش يمكن لي ندوز دي فونداسيون سوبرفيسيال ولا ضروري دي فونداسيون بروفوند خصني ندير دي بيو. غادي تعطيني لو نيفو دو فونداسيون en fonction du sol et affoulement، واش داك لا سوميل غادي نديرها موان 25 موان 50. دونك هادشي غاد تعطيني ليتود جيوتكنيك. عادي تعطيني حتى هي ديما لا فيريفيكاسيون ديال الطاسمون، كيما الطريق كيما لوفراج ضروري نفيريفيو لو طاسمون. و بيان سور لو ديرني بوين هو لا ستابيليتي ديال الكولي فيزافي ديال لو رومبلي داكسي. هاد الكولي هذا باش غادي نقد ندير انا الطريق من هنا والطريق من هنا باش تدوز لي باش يدوزو لي فيكول من فوق لوفراج، ضروري غادي ندير هنايا واحد الرومبلي وهنا واحد الرومبلي، سي لو رومبلي داكسي. غادي نشوفو لا ستابيليتي ديال هاد لي كولي هادو بارابور لهاد لي رومبلي داكسي، ولا ستابيليتي حتى ديال هاد لي رومبلي واش غادي ندير لهم دي بيري ولا سا ديبون على حساب لو تيب ديال لو رومبلي داكسي اللي غادي نستعمل. اذا هاد الحلقه الاولى كانت خفيفه ظريفه، حاولت نبين لكم بلوز او موان لي ميسيون والاهميه ديال لا جيوتكنيك روتيير. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشوفوا ديما باقيين في لانتروداكسيون لا جيوتكنيك روتيير، غنشوفوا ان شاء الله لي كوش دو شوسي. تبارك الله عليكم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. نتلاقاو في الفيديو الجاي وفي الحلقه الجايه ان شاء الله. تبارك الله عليكم، ما تنساوش تشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس باش ما تفلت لكم حتى حلقه. والسلام عليكم ورحمه الله.